ضلاش تقودي عليا يا خرا. والله لا زوج مرات اليوم دخلتني panique. ما تسريتي عليا ما سريتي عليك، ماشي قودي بك انت وبوك. هذه هي ال mentalité اللي غادي نبدا بها العام الجديد. اللي قلقني يمشي قود من حياتي، بقات غير انت وبوك، كاع الشعب راه مقود من حياتي، ونديرها عادي على بالك بلي انا مقوده. كابتي وال passeport واي بلاد، والله ما تحكموا لي طريق والله. طيحتني في الكوزينة بال panique بسبب التقليق تاعها. قالت لك وين راح هذا الجار؟ مات ربي يرحمه، غير نسايه مات، راه يتعذب عند رب العالمين.